السلام عليكم. في عدد جديد مرة أخرى مع آخر كانتي بلوس اللي غادي يكون عندنا نهار السبت في مارسي فيفو رينيون 4 سيتيام كورس 8 ديال العشية. هو الكانتي بلوس ديالنا كانتي كومبليكي ماشي ساهل صراحة. خيط ديال 3 سنين، باقي ما ديباساوش يعني 21,000 أورو. صعيب صراحة. أنا اللي كيبان لي هادي تخوازو ممكن في أي لحظة أنهم يديروا لافوت. ما كنعرفهمش بزاف. جوج بطوات ديال الديبار 2650 و 2675 متر، يعني جوج بطوات ديال الديبار. وغادي نرونديو لا ديسونس ابتداء من الرقم 9. المارسي فيفو كندورو اغوش، يعني بحال كنسيرمال بحال لي بودروم ديال اونغان بحال فانسان. هادشي اللي كاين. هذا هو الديبغيف. دابا ناتاكيو هاد بقاو معنا غير 15 بارطون على ما اعتقد، لان من الرقم 4 ديجا مديكلارين نو بارطون. 15 بارطون ناتاكيوهم دابا ونشوفوا لي شونس اللي غيكونوا عندنا في الكانتي ديال 8 العشيه. اذا نبداو الاناليز ديالنا مع اول بارطون اغموزا، فيميلا ديال 3 زون، فيميلا اللي غادي تكون اول بارطون ديال لونترينور يانيك الان بريون اللي غا عنده 4 ديال لي بارطون في الكانتي. فيميلا اللي شفناها بدات في شهر 5، يلا 3 ديال لي كورس. باقي ما عرفناش يعني صراحه البوتونسيال ولي كاليتي ديال هاد لا فيميل هادي. موان غيش يلا 1000 اورو تقريبا عندها في الكونت ديالها. غادي نطونتي دوزيام شونس ونبغي نشوفها في هاد لا كاتيجوري. رقم 2 ادول دفايل، هاد المال ديال 3 سنين، مال اللي هو كومبليكي كيقد يديسكاليفي لنا يعني كورسه وكورس لا. فإلا بقى في التخو وما دارش لافوت ممكن يجي يقلب على ان بلاس. غادي نطونتي دوزيام شونس الرقم 2 ادول دو فايل. رقم 3 اوغاسيد فايل، مال ديال 3 سنين، مال اللي هو كومبليكي يعني ستادير لي كورس 4 ديال المرات ديسكاليفا. لي جوج يعني ديال لي زالور غادي يبقاو رادين معاه البال لانه يقد في اي لحظه يدير لافوت. فغادي نكتفي بدوزيام شونس لهاد الرقم 3 اوغاسيد فايل. رقم 5 اولد ماجيك، هاد الهونغر ديال 3 سنين، ولد الكراك بولد ايجل. عاود اللي هو كنقدو نقولوا لانه عنده شويه ديال لا كاليتي. مي غدا ولا عفوا اليوم يعني الباركور ديال الكورد اغوش. ما عرفتش يعني الكورد اغوش واش هي لا كورد اللي كيبغي ولا لا، لانه كيدير لي فوت يعني في هاد لي كورد هادو. غادي نكتفي بدوزيام شونس رقم 5 اولد ماجيك. رقم 6 اون فيمينا ديال 3 سنين، لا كازاك ديال غيشاغ غوت ولا دغيف ولونترينمون ديالو النيت. عندها الاكسبيريونس 13 كورسه. غادي يكون افونتاج بالنسبه لهاد لا فيميل هادي. ريغوليير تقريبا كدير كاع لي كورس ديالها وكتعطي الماكسيموم ديالها. كتبان لي في لا بروميير لين ممكن علاش لا تاخذ ان بلاص. بروميير شونس اون الرقم 6. رقم 7 اولا لوغا، هاد لا فيميل ديال 3 سنين، فيميل اللي شفنا لا فورم ديالها وشفنا خدت لنا لا 3 بلاص في واحد لا كورس في 13 11 في لي بودروم ديال سان غالمي. عجبتني ديك لا لين، ردوا معاها البال في لا بروميير لين بيان بلاصي في يعني لي بلو ريش في لا بروميير لين. ممكن الا ريبيتات لينا لا كورس لان عجبتني صراحه. تال كرونو ان 17 في 2600 ديال سان غالمي مزيانه، علاش لا. بروميير شونس اولا لوغا. رقم 8 كارولينا، فيميلا ديال 3 سنين، فيميلا اللي هي غادي نرجعوا معها لالين ولا كورس ديال 13 11 اللي كانت في سان غالمي كاتريام. اعتمدت على هاد لالين هادي واش نكون مزيان ولا ماشي مزيان في هاد لالين هادي ولا لا. المهم عجبتني ديك لالين لان الكرونو كانوا مزيانين في 2600، داروا لنا واحد 17 5. لا بلو ريش في لا بروميير لين. بروميير شونس دافيد بيكاير، سا سون بون بالنسبه لهاد لا فيميل هادي. بروميير شونس كارولينا رقم 8. ودابا غادي ندوزو لا دوزيام لين مع الخيل اللي غادي رونديو غدا غدا سمحوا لي اليوم في العشيه 25 متر. نتكلموا على رقم 9 ادغيد دو ليغن، هاد لا فاميل ديال 3 سنين. لونترينمون ديال لونترينور اللي كنعرفوه مزيان يعني غودو طابل هاد لونترينور هذا جون ماري روبو. مالوغوزمون كتبان لي فاميل اللي مال بلاسي في لا دوزيام لين خصها تروندي 25 متر. يعني باقا يلا عندها 3 سنين، واش عندها لي موين وعندها المؤهل باش تروندي لا ديستانس. غادي نغامر ونعطي دوزيام شونس واخا كيعجبني هاد لونترينور هذا. جو برون بتي ريسك. دوزيام شونس ادغي دو ليغن رقم 9. رقم 10 استون سي هاد الهونغر ديال 3 سنين، لونترينمون ديال يانيك الان بريون اللي قلت لكم عنده 4 ديال لي بارطو في الكانتي. فالناس اللي لعبوه في 4 11 فتخلصوا مزيان لانه خاد ان 3 بلاص في مارسي فيفو في 4 11 كورس اللي غنتكلم عليها شويه. 3 بلاص بلا كوت ديال 134 كونترا. دونك ما كناش كنتسناو انه يسالي في لاريفي روندا لا ديستونس هذاك النهار يعني اون بليس. غدا تقريبا كيلقى لي ميم كونديسيون، خصو يروندي لا ديستونس.
بقينا يعني في نفس لي كونديسيون. ممكن حتى هو غدا يريبيتي، وعفوا سمحوا لي كنقول لكم غدا لان كيمشي بالي شويه مع الكانتي ديال غدا. ممكن يريبيتي، علاش لا؟ ان بلاص بروميير شونس رقم 10 اوستون سيسي. رقم 11 اي ماشين في ديال 3 سنين، حتى هي ديال لونترينور يانيك الان بغيون، حتى هي شفناها في لالين ديال 4 11. ما جراتش مزيان، سالات 8. واش ممكن نربحوا دي بلاص اليوم ولا لا، ونحسنوا يعني من الكلاسمون ديال داك النهار ولا لا؟ فهادشي اللي غنشوفوه. فانا غادي نكتفي بدوزيام شونس. اختاريت يعني با مال دي كونكيرون ديال يانيك الان بغيون، نتمنى يكونوا مزيانين. دونك دوزيام شونس اي ماشين رقم 11. رقم 12 افانيكا كالا، هاد لا فيلم ديال 3 سنين، فيلم اللي عندها لا كاليتي. نقدر نقولوا لانها الا كانت بيان بريباري وكانت واجده 100%، فممكن دير ان كورس مزيانه اليوم. مي غادي دير ان غونتري 16 9 كانت اخر كورس ليها. ما عرفتش يعني كيفاش دوزات هاد لا بيريود هادي كامله. غادي نخليها ترونكيل ونشوف لا غونتري ديالها كيفاش غادا دوز، ونشوف كيفاش غادا تروندي 25 متر. مي اتونسيون عندها لا كاليتي. انا نعطي دوزيام شونس افانيكا غالا، دوزيام شونس. رقم 13 ايفن دو سيم، هاد الهونغر ديال 3 سنين، لا دريف ولا لونترينمون ديال يانيك الان بريون. يانيك الان بريون هو اللي شفناه معاها يعني في لا لين ديال 4 11، ربح معاها. غادي يبقى معاها يعني اليوم عاوتاني، غادي يروندي لا ديستونس مع هاد لا فيلم او مع هاد الهونغر هذا. كيبان لي ممكن يريبيتي، علاش لا؟ ولا على الاقل بوغ ان بلاص، يعني الا ما دارش لا فوت هاد ايفن دو سيم. دونك غنعطيو بروميير شونس رقم 13 ايفن دو سيم. رقم 14 اغمين تيرغو، هاد الفيلم ديال 3 سنين، لونترينمون ديال نيكولا انش ولا دريف ديالو النيت. عندها لا كاليتي، بوليش مزيانه. مي ما عرفتش يعني غادا دير لا غونتري ديالها تاهي من 8 ما شفناش في شي كومبيتيسيون. حتى هي كيفاش دوزات هاد لا بيريود، واش 100% ولا غادي نديرو ان غونتري ترونكيل وروندو لا ديستونس وعاد نشوفو البروغرام ديالها من بعد. فغادي نكتفي بدوزيام شونس رقم 14 اغمين تيرغو. رقم 15 اولي رومو امبريور، هاد الهونغر ديال 3 سنين، لونترينمون ديال نيكولا مونتانو ولا دريف ديالو النيت. هونغر اللي عنده لا كاليتي، هونغر اللي عجبتني واحد لا فيكتوار كان ربح علينا في البودروم ديال ار اس على ما اعتقد، كانت في 10/8 وكانت مزيانه. الى ريبيت هاد لا بيرفورمانس هادي فكيبان لي عنده ان شونس. واخا لا دوزيام لين عاود لي غالبا كيمشي ملعوب. حتى اليوم كيبان لي غادي يمشي يعني من 10 لتحت، هادشي اللي كاين. مع شي باركور مزيان عنطوتي بروميير شونس. هذا رقم 15 اولي رومو امبريور بروميير شونس. اذا غادي نكملوا مع الرقم 13 استواغ دي ميدي، هاد لا فيلم ديال 3 سنين، فيلم اللي حتى هي عندها واحد لا لين وواحد لا كورس اللي عجبتني، كانت في 16 في نفس البودروم ديال ار اس على ما اعتقد. فيلم اللي زوينه، فيلم اللي كتبان لي حتى هي عندها ان شونس، واخا ديسكاليفات الدرنيير كورس ديالها في المارسي فيفو. مي اتونسيون ممكن انها علاش لا تجي تقلب على ان 4 5 بلاص مع شي باركور مزيان. دونك غادي نعطي بروميير شونس الرقم 16 استواغ دي ميدي. اذا اصدقاء المتابعين المشاهدين ديالي على القناه، فسالات الاناليز ديال اخر كانتي بلس اللي غيكون اليوم السبت مع 8 ديال العشيه. تحياتي لكم، كان معكم عصام، ونتلاقاو في فيديو جديد مره اخرى. والسلام عليكم، كان معكم عصام.